السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى كل شيء يكون في صحة جيدة، ومبروك عيدكم والله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش كتمناو. اللي بغى شي حاجة الله يقضيها ليه ان شاء الله باذن الله. الحلقة ديال اليوم ان شاء الله الخوت فيها بزاف ديال المعلومات ان شاء الله اللي غنشارككم مع خوتي والناس اللي مهتمين بالامر واللي كيقلبوا على معلومات وياخذوا فكرة. بالنسبة للخوت، الجديد ديالنا ديال هذه الحلقة هو الحمد لله درنا هاد la terrasse جلجناه بهاد الجليج اللي عطى واحد المنظر رائع الخوت في الواجهة ديال الدار، وحتى بالنسبة للدار وداعا ل l'humidité كما كنقولوا والتسربات المائية. والحمد لله راك تشاركت معكم واحد الحلقة الخوت وداعا لتسرب الماء، واحد الحلقة قديمة لحتها، هبطوا الفيديوهات القدام غادي تلقاو الناس اللي بغاو يستافدوا. كنت صبغت الدار كاملة بال colle ديال ال graphite وال ciment البيضاء، خلطتهم وراه وريتكم راه الطريقة، غتشاهدوا ديك الفيديو غتعرفوا. صبغت الدار دابا الحمد لله راه مده عامين الاخوان حتى قطرة الحمد لله ما دخلات، ولا دخلات عندي لداخل في الدار. انا دابا نوريكم من ندخل داخل نوريكم الخوت. هاد المكان اللي هنا جلجتو، هاد البلاصة باقا مع المدة ان شاء الله، ومن بعد نقدر نجلجها ولا نقدر ندير لها غير ال graphite. هادي هي صابغها غير بهذا، وهادي راه كطلع على الصالون. هاد الواجهة انا غنوريها لكم من ندخل الدار لداخل غنوريها لكم، ما كاينش شي قطرة الحمد لله دخلات. كيف كتلاحظوا معايا خوت هاد la terrasse ان شاء الله كنفكر خوت هاد la terrasse خارج ب2 مترو، غنضربو من الراس حتى الراس، يجي خارج بحال الشكل ديال شي كافي، يجي شي design يجي زوين، ويجي بحال شي قهيوه ان شاء الله تولي تريح فيها وداك الشيء مع العائلة وتولي تاكل فيها، فهمتونا الخوت. والاطلاله هي هذه اللي غتكون مقابله معاك، غتجي ان شاء الله زوينة. وان شاء الله هنا غنضيفو شي غارس وغنديرو شي ديكورات جداد. هذه البلاصة هنايا بغيت ندير فيها شي بركة تقليدية بالقصاب وداك الشيء، من بعد وغادي نديرها ان شاء الله مشهيه، غتكون غير بالقصب تقليدية، فهمتي؟ داك الشيء يكون زوين، كلشي تقليدي هنا، بركة تقليدية. وهذه هي الواجهة اللي غندير هنا ان شاء الله خوتي. هنا هاد البلاصة حتى هي جلجتها الحمد لله، وفقنا الله سبحانه وتعالى الحمد لله، يسر لنا الامور واحنا قضينا غرض في هاد البلاصة حتى هي جات رائعة الحمد لله، هي تجلجات كيف كتلاحظوا معايا خوتي. غتبقى لي غير هاد البلاصة، من بعد حتى هي ان شاء الله غادي ندصصها كاملة هادي. وها هو هاد الحيط حتى هو باقي غير صابغو بال colle graphite وال ciment بيضا والكاواتشو. وها نتوما الخوت النتيجة كيفاش دايرة رائعة، ما كاينش تسرب الماء، ولكن راه الجليج راه كتزيد كتقتل القضية، ما كيبقاش. دابا العامين وانا داير هكا ما دخل ليا حتى شي ما. انا كنوضح لكم الخوت بحال هكا باش الناس اللي مهتمين وتا هما عندهم نفس هاد المشاكل كيطرا لهم كيدخل لهم الماء يقضيو غرض ويديروه بحال هاد القضية هادي. هنا ان شاء الله ندير الصيصه تولي تذبح الحولي كدا صبان مالين الدار يصبنوا الزرابي، العديد من الامور. هنا درت ال gazon، ها ما فيها الحمقى كتلعب. ها خوت هنا زدت السيبريات، ها هما بداو كيكبروا تبارك الله، جبتهم صغار. ها انتم نوريكم من طريق، هاهي ها هما هادو والله زدتهم صغيورين راهم كتشوفوا فيهم، ها هما هادو صغيورين لا خديتهم ب4 دراهم من السوق. ها كتسقيهم وهذا ان شاء الله هما يكبروا. ها هما هادو بداو كيكبروا، هادو بداو كيكبروا، جبتهم حتى هما الصغار. ها انا غادي معاكم عاوتاني، ها هما غادي كيكبروا. زدت هنايا ها هما وحدين اخرين صغار، ها هما في الارض يبانوا لكم، هادو هما كبروا، هادو كبار. اي حاجة كنشاركها معاكم راه كندوز بالتجربة، ماشي كنجيو كندير لكم فيديو وكنبقى داوي باش انا ناخذ les vues ولا. اخر حاجه شو ما في، شو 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 كتجري، شو ما فيها، ما عندهاش مع اللعب، عندها مع العامر، ماشي بحال الكلاب مجاحم. هذوك المجاحمه كيبقاو ينبحوا ها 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 على والو، اما الكلبة اللي كتكون لها راس مزيانه كتكون ناضيه. خلينا في الموضوع ديالنا الخوت، قلت لكم كنشارك معكم شي حاجة مجربه، كنجربها معكم، ها هما كتكون النتيجة ديما الحمد لله، ديما كتكون النتيجة. كنصورها مع خوتي. ها هي الكرمة حتى هي تبارك الله جبناها صغيرة فاش شاركتها معكم، بدات كطوال، راه الثمار ديالها بداو كيعطيو. ها هما واحد الحبات تبارك الله، اي والله يصدق ليهم العمل تا هما. ها وحدين اخرين تا هما، ها هما. انتي مالك الخوت؟ بالنسبة اللي بغى يغرس هاد ال cyprès، ما بين cyprès و cyprès غتغرس وحده هنا وتعبر 70 سنتيم ودير وحده 70 سنتيم ودير وحده وتبقى غادي الى اخره. شنو المعلومات؟ كنتفكر ديما دوك التعليقات ديالكم والناس اللي كيسولوني، وكنحاول نفيدكم الخوت، ماشي هضره خاوية وكذا. هاد ال grillage هذا، هاد السياج هذا راه grillage الخوت. كيقولوا لي شحال من واحد كيقول لي شنو هو داك الشيء اللي مغطي به السياج ديالك، شنو هو هذا، شنو هو هذا الخوت. شحال من واحد كيقول لي في التعليق، ضروري كنجاوبكم في التعليق، وضروري كنعاود نوضح لكم بالفيديو بالصوت والصورة باش تزيدوا تفهموا اكثر. هذا الخوت غير بلاستيك، هذه السماطي ديال البلاستيك، هادو هما السماطي اللي كيكونوا في الياجور عند موالين الجلسة اللي كيبيعوا الياجور. داك الشيء كيفاش كيجيبوهم الياجور؟ كيجيبوهم دير بهاد السماطي، كيكون مليوح. كتشاهد موالين الجلاسي كتلقى عندهم الاطنان ديال سميتو ديال هاد السماطي. انا كنجيبو فابور، ما كنجيب الطوموبيل وكنحط، كتجيبو كتبدا ديروه على السلوكه بحال هكايا، هو فيه شوية الخدمة وفيه العذاب، ولكن كتصبر كل نهار وكل فين ما تكون راشقه لك تضرب شوية تتكملو صحيح. ولكن ضروري تخلي واحد l'espace خاوي شوية شوية، كتخليه من يدوز البرد، باش فاش كيضرب في السياج البرد كيدوز البرد كيخرج، حيت الا سديتي كلشي في خطره غيطيح لك السياج. هذه معلومة راه خاصك ديرها في راسك، ضروري كتخلي l'espace باش كيجي داك البرد وقت الشتاء راه يطيح لك هاد العمد كامل يقدروا يطيحوا لك. وانا راه شي وحدين هنا تململوا ليا، وداك الشيء علاش، حيت بغيت نسد كلشي في خطره صدقش عا باش نقصت منو. راه كنوريكم شي حاجة تجربه اللي انا اغلاط اللي كندوزهم واللي نتوما خاصكم تستافدوا من هاد الفيديوهات. وانا ان شاء الله من بعد غندير هنا حيط، انا كاع غنحيد هاد السياج وغندير حيط باذن الله تعالى. وبالنسبة للناس اللي عندهم داك الشيء راه من الاحسن يديروا الجليج، دير الجليج دقه بطلة، ما تبقى قال لا صبغ لا والو، غادي تبقى ديما تغسل بالشيتا وال produit ديال الجليج ولا الشابان وها انت ناضي. هاد السلوم لا كنديرو ولا بغيت نطلع للسطح ولا شي حاجة. دابا غنحفر هنا ان شاء الله باش ندير projecteur ديال الطاقة الشمسية، غنطلع نوري لكم اخوتي اي حاجة كنشاركها معاكم باش تستافدوا الخوت. ها انتم باش تعرفوا عاوتاني السطح، ها هو السطح انا مجلجو وجليج، كل جليجه في الشرق وجليجه في الغرب، هاد الجليجه مخلط. ولكن التسربات المائية في الدار راه ما تخاف حتى شي حاجة الخوت. ها ال projecteur ديال الطاقة الشمسية هذا راه مخير الخوت. هاد الطاقة الشمسية كديرها كطوي ليا على الدار كاملة هنايا بالليل، مازال غنزيد منهم وداكشي. المهم دابا غنمشيو ندخلو للدار باش نوريكم هداك الشيء الاخر. خوت هنايا درنا الجليج هذا ديال التحجرت، هاد البركة هنايا في séjour هنا كتجي رائعة ومخيره. هاد ال séjour هنايا كنبركو فيه وداك الشيء، وهنا en face معاه كتلاحظوا بيت ديال جاد، بنتي نتيا، بيت ديال جاد وديال ليلى. وهنا كنتفرجوا، زدنا هنايا هاد البركة هنا الخوت، تلاحظوا معايا درنا هنا ال bardage. هاد ال bardage راه تقدر ديرو لراسك، تقطع العبارات والسيليكون وتلصق، حتى داك البوفي اللي هنايا راه تلصقو لراسك بالشوفي ساهل. من الاحسن تجلج هاد البلاصة كاملة، تجلجها عا باش دير ال bardage، باش النهار تبغي تحيد هاد ال bardage ما تلقاش البلاصة خاوية، تغسل السيليكون وتلقى الجليج ديالك يبقى هو هو. هنا بريكه هنايا بهاد ال design صايباتو لميا تبارك الله عليها، جمادي التصميم ديالها وهذا. وان شاء الله من بعد تا هو غنحيدو هاد ال plan هذا اللي هنا، وغنديرو fauteuil شي طويبله هنا ديال حديد تكون ذهبية، دوك الجداد اللي كاينين دابا زوينين. ايوا حتى هاد التصميم ديال لميا هانتوما شوف اختراع هذا راه اخترعاتو هي ناضيه. هذا هو الصالون اللي قلت لكم الخوت. هذاك الحيط هو اللي ها صابغو بالسيمه بيضاء والكوله من برا، ما كاينش الماء ما تسرب ما حتى حاجة. واللي عنده راه بغى يصبغ راه يصبغ، يدير اللي عنده راه بغى يدير الجليج راه يدير الجليج. واش هاد الكاميرا ديال التليفون بانت ليا ولات شوية ناقصه، مرة كتضبب مرة كتولي ناصحه، ماشي مشكل. من بعد غناخد شي كاميرا تكون ناضيه باش نولي نصور لكم فيديوهات يكونوا top الخوت. هنا الخوت جا هاد لافابو هنا شفتوه جا ناضي الخوت، هذا PVC. بالنسبة للافابو الخوت الا بغيتو تاخدو لافابو زوين فيه المجوره وكلشي. ها الروبيني ديالو ها نتوما شوفي PVC. هذا touche lâche حتى هو كي مسائل، ها كتورك كيتحل touche lâche، ها كدير فيه papier toilette مسائل اللي بغيتي، راه زوين ان شاء الله. هاد المراية حتى هي التصميم ديال لمياء، حتى هي اللي صراحة دارت فيها الديكور. كنا غناخدو واحد المراية ديال هذا غالية شوية، قالت لي لا بلاش، دارت هاد الديكور جا رائع. تحياتي. المهم حدنا هنا بركة، من بعد نصور لكم الكوزينة. صافي البيوت بلا ما نصورهم ما يجي، نصور لكم غير كوزينه بركة مرة اخرى. ايوا الخوت انا شاركت معكم كل شيء. الناس اللي كيسولوني على الصاله على الديكور انا قربتكم المسائل، وشي نهار نعاود لكم شي فيديو لداخل ونزيد نوريكم الصاله مزيان ونعاود نوضحها لكم. راه خديتو دابا فكرة وراكم شفتوا مسائل كيفاش دايرة. اي حاجة كتسولونا عليها راه كنشاركوها معكم باش كتستافدوا لا غير، كاين حتى شي حاجة اخرى زايدة كنشارك معكم هذاك الشيء باش نزيدوا بالقناة لقدام باش حتى حنا نستافدوا منها. الا ما كانش هاد القناة غنستافدوا منها وهذا ونبقاو نضيعوا فيها الوقت ونصوروا ونديروا مجهودات وما كيكونوش التعليقات و les likes والتفاعل، راه ما غنبقاوش في هاد القناة، ما غنبقاوش زايدين بها لقدام ونقدروا نوقفوها كاع الا ما كانش التفاعل وداك الشيء. المهم نتمنى الخوت تفاعلوا معنا وتشجعونا باش حتى حنا نزيدوا لقدام شوية ونستافدوا من القناة ماديا باش نبقاو نديروا المحتوى، باش نبقاو نتشجعوا الخوت. هيا ما السي deux pattes deux pattes، دير لهم التحية. oui deux pattes deux pattes، هيه deux pattes deux pattes، oui deux pattes deux pattes. يلا اخ عليك اخ.